هذا وقد شيع الوسط الإعلامي اليوم جثمان فقيد الوطن الأستاذ القدير عبد الملك العيزري إلى مثواه الأخير في مقبرة خزيمة بعد عمر حافل من الإبداع والتميز. فقيد آخر للوطن غيبه الموت بعد أكثر من 50 عاما من النضال في خدمة الوطن بصوته الإذاعي المتميز وبرامجه التلفزيونية الهادفة. إنه الهامة الإعلامية الكبيرة الأستاذ عبد الملك العيزري. موكب جنائزي مهيب للفقيد عبد الملك العيزري تقدمه أهله وأحبته ورفاق دربه وجمع غفير من المواطنين ليوارى جثمانه الثرى في مقبرة خزيمة عن عمر ناهز 76 عاما بعد صراع طويل مع المرض استمر ل6 سنوات. وبالفعل عبد الملك العيزري كان يحمل صفات الإعلامي الإذاعي التلفزيوني المميزة في لغته وفي أدائه وفي تعامله مع الآخرين وفي قدراته الإبداعية في كل مجالات العمل الإذاعي والتلفزيوني. رحمه الله رحمة الأبرار. لم أعرفه إلا رجلا فاضلا لم يختلف مع أحد من زملائه أو مع أحد من أقربائه. كان رجلا فاضلا دوى صوته في أنحاء الكرة الأرضية، لازمه وله الكثير من البرامج المشهورة، وكنت أتناوب أنا وإياه في نقل صلاة الفجر في الجامع الكبير بصنعاء ونقل صلاة الجمعة. الأستاذ عبد الملك العيزري حالة إعلامية متفردة، ليس صوتا فقط ولكنه أيضا أديبا، ويكفيه فخرا فعلا أنه ظل على مدى سنوات عديدة يقدم أجمل وأروع وبرنامج، وهو برنامج مجلة الفكر والأدب التي كان يعدها الأستاذ الكبير الأديب عبد الله البردوني. الفقيد العيزري التحق بالعمل في إذاعة صنعاء منذ تأسيسها، حيث عمل في إدارة المذيعين كمذيع ربط وقارئ نشرات رئيسية ومقدم برامج، كما أعد العديد من البرامج الإذاعية أشهرها على الإطلاق برنامج مجلة الفكر والأدب منذ عام 1971 حتى عام 1997 لينتقل للعمل في تلفزيون القناة الأولى الفضائية اليمنية كمعد ومقدم لبرامج دينية ومراجع لغوي للنشرات الإخبارية الرئيسية. تودع اليمن الحبيب وتودع العاصمة صنعاء من البيت الدائم ومن العاصمة الحبيبة صنعاء، ومع رفاق الزمن الجميل ومع أبنائه وزملائه وأثير إذاعة صنعاء وقناة اليمن وكل الأعزاء وكل الإعلاميين. نودع اليوم، من نودع هذا العملاق 50 عام، 5 عقود من الزمن. صنعاء عمرها 70 عاما، يكفيها فخرا أن 50 عاما منها كانت تحت يد وتأسيس الأستاذ عبد الملك العيزري رحمه الله. بالفعل كان هناك تقصير من إذاعة صنعاء ومن وزارة الإعلام ومن الدولة بشكل عام لعدم الاهتمام بحالة الأستاذ عبد الملك الصحية طوال 6 سنوات وهو قعيد الفراش ومريض لم يتعافى يوما طوال هذه ال6 سنوات. ولكني أقول أن هذا الرجل العظيم الأستاذ عبد الملك بن علي العيزري رحمه الله كان الرجل العظيم الذي لم يكن يفارق الأستاذ يحيى الحليلي في المراحل الرمضانية في السحور وعند الإفطار، رحمه الله رحمة الأبرار. رحيل الهامة الوطنية الإعلامية المناضلة عبد الملك العيزري صاحب الصوت الدافئ واللغة الفصحى مثل رحيله خسارة للوطن وللوسط الإعلامي، فإنا لله وإنا إليه راجعون. عماد النجار، الفضائية اليمنية، صنعاء.